السلام عليكم حبيباتي، اهلا وسهلا بكم، مرحبا في قناتي، قناة مطبخ نوال. كنتمنى انكم تكونوا بالف خير وبصحه جيدة يا ربي. انا تعطلت شي شوية في الفيديو، اليوم جبت الفيديو جديد. بغيت نشارك معكم التحضيرات نتاع عيد الميلاد نتاع بنتي، وفكرت انني غادي نشارككم هاد التحضيرات هذه، رغم انها تكون بسيطة وعاديه. ان شاء الله غير غادي نتبادلوا غير الافكار، وكنتمنى ان الافكار اللي غادي نحضر بها هاد الحفل نتاع عيد ميلاد نتاع بنتي تكون يعني تستافدوا منها، يعني تاخذوا واحد المعلومات، واحد الفكرة، يعني العيد ميلاد كيفاش تحضر بابسط حاجة، يعني في غير الحاجة اللي عندنا في المنزل والحاجة اللي نقدروا نشريوها واللي نقدروا نصايبوا بها. انا دائما مع البساطة، وكنجيب لكم لي حاجة اللي ممكن تستافدوا بها كل شيء. وبالنسبة للتحضيرات نتاع هاد عيد الميلاد، كما كتشوفوا امامي انا حضرت la génoise، حضرت جوج نتاع la génoise، حيت غادي ندير واحد la tarte كبيرة، كبيرة شوية يعني نوعا ما، يعني ماشي كبيرة كبيرة كما كنعرفوا la tarte كاينه الكبيرة وكاينه الصغيرة كاينه المتوسطة، يعني عادية. و la génoise déjà انا حضرتها باش نختصر شوية ديال الوقت، و déjà انا حطيتها في الفيديو الا بغيتو تعرفوا la génoise كيفاش كنحضرها. هي ساهله وبسيطة، راه déjà حضرتها بجوج نتاع les vidéos، واحد الفيديو ديال ال cake roulé وواحد الفيديو ديال الكيك اللي صايبتها في راس العام، كيك نتاع راس العام. المهم من بعد غادي نخلي لكم المقادير ديالها في صندوق الوصف. وكنشكر بهذه المناسبة، راني كنشكر كاع المتتبعات اللي كيتبعوني، وكذلك كنشكر الناس اللي شكرات لي داك الكيك نتاع عيد الميلاد اللي جربوها، وفرحت بزاف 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 من هذوك les commentaires، قالوا لي انني جربنا داك الكيك ونجحات معاهم وعجباتهم بزاف. وانا كنفرح ملي كنسمع بحال هاد les commentaires بحال هادو. نبداو على بركة الله. حاجة غادي كما كتشوفوا معايا خديت la génoise، راني قطعتها بهذا الاطار هذا باش ندير على الحجم ديالها. غادي نفزكها ب le sirop، غادي نفزك la génoise ديالي بال sirop اللي عندي ديال هاد الفواكه المصبره، لان في هاد الفواكه غادي نديرهم في وسط نتاع la tarte مع la crème chantilly. وهنايا عندي ال fraise كما كتشوفوا، هذا غير le sirop ديال هاد الخوخ المعلب، عندي هذا خوخ معلب غادي نسقي به دابا la génoise ديالي. صافي عادي، يعني ماشي شي حاجة اللي هي صعيبة. كما كتشوفوا معايا غادي نسقيها غير بشوية هكا، غير شوية فقط مع الجناب هكا ومع الوسط، باش من غادي نوجد ندير فوقها la crème باش تشد. الا ما بغيتوش ديروا هذا ال sirop هذا نتاع هاد الفواكه، تقدروا ديروا ديال بالماء والسكر، يعني كتشدوا كاس ديال السكر مع جوج كيسان ديال الماء وكتغليوهم مزيان مزيان مزيان، وكتخليوهم حتى كيبرد، حتى كيعقد شي شوية، كتخليوه يبرد وسقيو بها la génoise ديالكم. صافي دابا غادي ناخذ la crème chantilly كما كتشوفوا معايا هنايا. كما كتشوفوا معايا هنايا la crème chantilly عندي، خديت la crème السائلة اللي كنستعمل، تقدروا نتوما تستعملوا اي كريم بغيتو، وزدت لها النكهة نتاع ال fraise وعطاتني هذا اللون هذا. انا ما بغيتش نديرو غارق بزاف لان مازال غادي ندير ال finition ديالها من الفوق بال fraise، داكشي علاش ما بغيتش نغلق بزاف اللون، وانتوما على حسب الذوق ديالكم. صافي غادي ناخذ la crème، غادي نديرها هكا في الوسط هذه الكمية هكا، وغادي نسرح. راه شي حاجة اللي هي ساهله البنات، وتقدر توجدها اي وحده في يعني اي وحده، يعني حتى من المبتدئات اللي ما عمرهم وجدوا حتى les tartes يقدروا يوجدوها هذه بكل بساطة. ماشي بشرط حتى تكون يعني نديرو بزاف نتاع يعني هاد المقادير بزاف نتاع الاخر، نكلفوا راسنا بزاف، غير بحاجة بسيطة نقدروا نفرحوا وليداتنا. غادي نبقى ندير هكا la crème بحال هكا. من الاحسن يمكن غادي ناخذ غير شي معلقه، لان هذه كتقيسي مع هاد الحديدة هكا بحال هكا، المعلقة بحال هكذا احسن. صافي تقدروا الكمية ديال la crème بغيتو تجيكم غليظة ديروا بزاف، الا بغيتو تجيكم غير رقيقه في وسط سميتو، يعني على حسب الطبقة ديروها رقيقه. اللي ما كيبغيش la crème بزاف، انا ما كاين اللي كيستعمل la crème ديال الزبدة، كاين la crème الزبدة اللي كيديروا بحال les pâtisseries كيديروا la crème الزبدة. الحقيقة انا ما كتعجبنيش la crème ديال الزبدة لان كتجيني مقهومه بزاف. صافي دابا منين درت la crème غادي ندير هاد les fruits، غادي نستفهم بحال هكا، غادي نخلط، غادي ندير les fruits ديال هذا الخوخ وغادي ندير ال fraise. مع دابا حنا في الموسم ديال ال fraise، يعني راه موجود تبارك الله. ولا تقدروا تكتفيو غير بال fraise، تقدروا ديروا غير ال fraise بوحديتو في الوسط هكذا، ولكن انا كيعجبني هكا الخوخ معاه، كيعطي عاوتاني واحد المذاق اخر كفكرة فقط كما قلت لكم في الاول. انا بديت ب la tarte حيت باش نخليها تبرد في الثلاجة باش تشد راسها شي شوية، باش ندير لها عاوتاني nappage من الفوق و fraise. صافي وهكا عاوتاني ناخذ عاوتاني شوية ديال ال fraise بحال هكذا. صافي ونبقى هكا عشوائي غير بحال هكذا، يعني مع الجناب بحال هكا في الوسط، باش ملي كتقطعوا داك la tarte كتجي دوك هادي fruits كيجيو باينين، كيعطيو واحد المذاق مزيان. ولا crème chantilly كما قلت لكم اللي بغيتو ديروه، النوع اللي كتغرب كل، يعني راه كتختلف حتى الاذواق، حتى يعني بزاف كتختلف الاذواق، كتختلف الاشكال، يعني كل وحده. كنت هكا بيدي باش يلصق. صافي راني درت هادي fruits كما كتشوفوا معايا، جا واحد المنظر زوين مع الخوخ وال fraise. دابا هاد la génoise ناخذ la génoise الاخرى اللي بقات وغادي نديرها فوق منها. صافي راني خديت هذيك la génoise الثانية اللي كانت هنايا ودرتها هنايا فوق les fruits. صافي ونتكي مزيان، ها نتوما تكيو مزيان مزيان باش غادي تلصق مع la génoise مع دوك les fruits هكا بيديكم، ما تخافوش غير تكيو عليها مزيان. صافي وغادي نرجع نسقيها عاوتاني. نسقيها كاملة. ركزوا على الجناب مزيان البنات، ركزوا على الجناب حتى هما خصهم باش يشرب داك ال sirop هكذا. راه ساهله كما قلت لكم. صافي وغادي ناخذ عاوتاني الكمية اللي بقات عندي تاع la crème، ما بغيتش نديرها في الابيض كلها، ومع درت الوسط ديالها بال fraise بحال هكا هذا اللون هذا، غادي ندير كذلك la face الفوق نفس اللون. صافي انا غادي نديرها la crème بحال هكا تنكملها كاملة. من غادي نساليها كاملة بهاد la crème بحال هكا، غادي نخليها في هاد الاطار هكا ونديرها في الثلاجة في المجمد حتى تشد راسها مزيان ديك la crème مزيان، عاد غادي ندير لها التزيين من الفوق. صافي البنات كما قلت لكم غادي نكمل هكا حتى نسالي ونديرها في المجمد. من غادي تجمد مزيان نحس انها la crème راه شدت راسها، وغادي نرجع معكم باش نوريكم كيفاش غنديرها التزيين. السلام عليكم البنات، انا رجعت معكم بعد ما حضرنا ديك la tarte. درتها البارح، درتها انا وياكم وخليتها ليلة كاملة في الثلاجة باش تزيد تجمد لي مزيان هذيك la crème. واليوم غادي نكملوا التزيين ديالها. كما كتشوفوا معايا هنايا على تضييق الوقت ما بقاليش الوقت، درت هنايا غير nappage وخلطت معاه النكهة نتاع ال fraise ودرتها على يعني على الوجه ديال la tarte، وعطاتني هاد la couleur هذا. انا ما استعملتش الجيلاتين، واللي بغات تستعمل الجيلاتين عادي، يعني اللي بغات ديرها تقبط ال fraise وتطحنو مزيان وتصفية ودير عليه داك جوج حبات نتاع الجيلاتين، وغادي تخليه على البوطه مزيان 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 حتى كيختار وكيعطي داك اللون ديال ال fraise، وتقدروا ديروه من فوق la tarte، يعني لكم الاختيار. انا اكتفيت غير بالجيلاتين، عفوا بال nappage ولا هذا والنكهه نتاع ال fraise. صافي وعطاتني هاد اللمعان هذه كما كتشوفوا. ودابا غادي نكملوا التزيين. غادي نحيد هاد الاطار، نحيدوها غير بشوية، بسم الله. هانتوما كي جات مع الجناب. ودابا غادي نكملو، غادي ندير لها la crème اللي بقى لي غادي نديرها مع الجناب نتاع la tarte، وغادي نزينها باللوز effilé. وتقدروا نتوما تزينوها ديروا لها les fraises مع الجناب، اولا نتوما والذوق ديالكم، انا كفكرة فقط. صافي انا غادي نكمل، ومن غادي نكمل هاد الجوانب غندير لهم اللوز effilé، نديرو غير بشوية بحال هكا. عندكم تقيسوا الفوق، لان الا قستوا الفوق غادي تضيع لكم داك الزوقه تاع ال nappage. غير بشوية وانتم كتمشيو مع الجوانب بال spatule هكا، وانتم ماشيين حتى تساليوها كاملة. انا في الاول ما بغيتش ندير لها ما بغيتش ندير la crème مع عاد ندير الاطار، لان من غادي نحيدو غادي يلصق معاه، داكشي علاش انا ما درتوش في الاول، خليته حتى الاخير. نديرو غير بشوية، في التالي عاد غادي نزوقو باللوز effilé. اللوز effilé تقدروا تخليوه عادي اولا تحمروه كما بغيتو. صافي انا غادي نستمر هكا، ومن بعد غادي ندير له اللوز effilé. ودابا البنات كما شفتوا معايا هنايا راني درت la crème ودرت اللوز effilé كما كتشوفوا معايا. دابا خديت هنايا pochette درت وضعت فيها هنايا la crème في الابيض، وغادي ندير هنايا نصايبو ريضات كما غادي تشوفوا معايا غير هكا، وغادي نخلي مسافة بعضياتهم، لان غادي ندير في الابيض وال rose. ندير وحده اخرى هنايا وندير وحده اخرى هنا، نخلي المسافة بيناتهم باش غادي ندير ال rose. صافي هكا، وغادي نبقى نمشي كاع مع الاخر، ونخلي واحد l'espace بيناتهم باش غادي ندير الاخر الورده اخرى في ال rose. غادي نخالف الالوان. هانتوما صافي. وهاد الوريدات هادو نقدروا نديروا لهم بحال ناخذوا داك الحلوة اللي كتباعوا دوك الساشيات اللي معروفة كياكلوا مدرسه بحال هكذا على هذا الشكل هذا، وغادي ناخذوا اللون الاحمر ونحطوه على ديك الوريده اللي في البيض هكا. صافي انا غادي نستمر بحال هكا، وغادي نعمر عاوتاني، ندير الاخر، ندير الوريدات عاوتاني في ال rose باش نرجع ندخلها في الثلاجة باش ما ترجعش تهبط لي داك ال nappage اللي درت من الفوق. هانتوما كاملين دوزوها هكا باللون الاحمر ولا اللون اللي بغيتو، هي كفكرة فقط. وانتم تقدروا تفنوا في les tartes بطبيعة الحال. راه ما شاء الله راه كل السيدات راهم كل وحده عندها الذوق ديالها. صافي انا غادي نكمل التزيين هكا حتى نسالي كاع، نسالي كلشي، يعني نسالي التزيين بصفة عامة يعني كلها، وغادي ندوزو للتحضيرات الاخرى اللي غادي نوريها لكم فيما بعد. وانتم ساليت دابا معكم البنات هذا الشكل نتاع la tarte. ها درت هنايا شوية نتاع ال fraise عادي، يعني درت لهم يعني الديكور هكا fraise في الجنب، ودرت هاد الديكورات هادو، وهاد الوسط خليته خاوي باش غادي تجي فيها ديك الشميعات نتاع عيد الميلاد. وكنتمنى انه هاد la tarte هادي عجباتكم. ودابا غادي ندوزو نكملوا المراحل الاخرى نتاع التحضيرات. صافي البنات دابا منين ساليت la tarte وجدناها كما شفتوا ودرتها في الثلاجة. وجدت هنايا les mini pizzas كما كتشوفوا معايا راني درتهم في لاطا. انا déjà عجنت البيتزا و déjà راني درتها معكم، حضرت معكم العجينة ديال البيتزا في واحد الفيديو، وغادي نخلي لكم الا بغيتو تعرفوا كيفاش كنصاوب la pâte نتاع البيتزا اللي كتجي زوينة بزاف وساهله كذلك، يعني ما فيهاش بزاف ديال المقادير، فيها غير 500 غرام ديال الدقيق، وفيها شوية ديال نص كاس نتاع زيت الزيتون، وشوية ديال الملحة، وشوية ديال الزعتر صافي، والخميره ديال العجين، وكتعجنوها مزيان وكتخمر. ملي كتخمر كتقرصوها في السميده الرقيقة باش كتجي مقرمشه وما كتجيش غير رطبه بزاف. واللي ما كتعجبهاش السميده بطبيعة الحال تقدروا تقرصوها في سميتو في يعني في الطحين الدقيق عادي. صافي انا درتهم فوق في les moules صغارين وحطيتهم على الشكل هذا كما كتشوفوا. انا عمرتهم بالطون نتاع الزيت، وتقدروا ديروا طماطيشه ولا اللي بغيتو، انا كفكرة فقط. صافي دابا انا وجدتهم هكذا بالفرماج كما كتعرفوا انا الوقت ضيق. صافي غادي هادو غادي نحيدهم ونديرهم في الفران باش غادي نوجدهم، يعني بحال باش غادي يوجدوا باش نرجع ندير les chaussons. غادي تبقاو معايا، يعني اي مرحلة غادي نديرها راني غادي نوريها لكم اكيد. وكتعرفوا تضييق الوقت داكشي علاش ما كاين شي بعض المسائل اللي ما كتحتاجش انني غادي نوري المقادير ديالها، كتكون déjà معروفة. والوقت ضيق كما قلت لكم، ويدي بوحديتي كما كتعرفوا انا اللي كندير هادشي غير بوحدي. صافي يعني اللي يعاون بزاف هادشي راه خاصها بزاف ديال المعاونه، راكم عارفين التحضيرات كي كتكون. صافي انا غادي ندير هادو دابا كما قلت لكم بيتزا في الفران، وغادي نوريكم كيفاش نحضروا les chaussons ب la pâte feuilletée. هذا هو الشكل النهائي نتاع التحضيرات تاع عيد الميلاد نتاع بنتي اللي حضرت اليوم. كما كتشوفوا معايا les chaussons اللي قلت لكم غادي نحضر la pâte feuilletée، راني ما صايبتهاش، راني شريتها جاهزة على تضييق الوقت، وعمرتهم بالشوربه الصينية والدجاج. و les pizzas اللي وريت لكم هما الشكل ديالهم كي جاو، وكذلك البانكيك اللي ما وريتها لكمش في التصوير كما قلت لكم تضييق الوقت. درت البانكيك الشكل ديالو راكم عارفين يعني المقادير ديالو كيفاش كيتحضر، غير الشكل ديالو انني لداخل درت له بال crème caramel، ومع الجناب درت ال crème caramel ودوزتهم بالكوك. صافي هذا هو المائدة. ال cake roulé، سمحوا لي ما قلت لكمش على ال cake roulé. ال cake roulé كنت وجدته البارح، وإلا بغيتو تشوفوا كيفاش كنحضر ال cake roulé غادي عندي الفيديو اللي كنت حضرته من قبل، وغادي نخلي لكم الرابط نتاع الفيديو في صندوق الوصف. Hell, baby, hotter than flames. Wanna burn together in a million ways. السلام عليكم البنات، رجعت لكم بعد دازت ديك الاجواء نتاع الاحتفال عيد الميلاد ديال بنتي، دازت الاجواء زوينة بزاف بزاف، ولهذا غادي نشارك معكم دابا الكادويات اللي جاوها. واخا انا عندها صحاباتها غير قلالين يعني ماشي بزاف، ولكن المهم انه جاو لها les cadeaux، وبغيت نتقاسم معكم هاد les cadeaux هادو وتشوفوهم. المهم غادي نبداو بهاد la boîte هادي، فيها ال gourmette، جات فيها ال gourmette نتاع النقره. هانتوما ال gourmette زوينة بزاف تاع النقره. وكذلك جات، نشوف هاد البواطه عاوتاني شنو فيها. جات فيها هاد السلسلة هادي ديال النقره. ونشوفوا هنايا جات عاوتاني هادي، نشوفوا شنو فيها. فيها هادو الحلقات حتى هما د النقره، الشكل ديالهم مزيون. نشوفوا عاوتاني هنايا شنو كاين. هنايا كاينه هادي rouge à lèvres، يعني هانتوما. وكاينه هادو نتاع الضفار، كاينه هادي. كاينه هاد الصبعه وريتها لكم. ونشوفوا كذلك في هاد الصنيديقه هادي، في هاد البواطه هادي شنو فيها. هادي ساعة، هادي عاوتاني فيها الريحة. وهادي كاينه فيها هادي، شنو هادي la crème، هادي كاين هادي، وهادي كاين هاد ال parfum و crème de corps. هادو وريتها لكم صافي. وكاينه هاد البواطه هادي هانتوما كتشوفوا، جبتها على واحد صاحبتها، كتبت لها، راه كتبت لها برية كتبت لها joyeux anniversaire وداكشي. وكاين الحلوة هنايا، يمكن هاد البواطه فيها الحلوة راه طاحت كلها. كاينه هاد البواطه نيت فيها شي حاجة غنجبدوها، شي مشكل. وهذا عكار rouge à lèvres، وهذا déodorant هذا. وهنايا كاين عاوتاني rouge à lèvres في الاحمر. وكاينه هاد البواطه هادي تاع المكياج. صافي. والحلوه هادو هما الهدايا اللي جاوها. وبصراحة الله جاوها الهدايا مزيونين ونقيين، يعني على حسب الصحابات اللي عندها غير قلالين اصلا، ولكن اللي مهم انهم احتفلوا وضحكوا ونشطوا. وكنتمنى ان تعجبكم هذا، يعني يعجبكم هذا الفيديو، وان شاء الله نكون عند حسن الظن داك الفيديو يعجبكم، وداك la tarte وداك الشهيوات اللي وجدت، لان بطبيعة الحال وجدت كلشي في المنزل. ولما لا انكم خديتوا فكرة باش تحضروا اي حلوة اي حاجة لوليداتكم تفرحون بهم، ديروهم يعني شي حاجة اللي هي سهلة وبسيطة، ولكن مهم كتعرفوا انكم شنو كديروا لوليداتكم وباش تفرحوا وليداتكم. ونتمنى ان هذا الفيديو يكون نال اعجابكم. بطبيعة الحال الى عجبكم ما تبخلوش عليا بال like ديالكم، وكذلك les commentaires، واللي مازال ما التحقت بالقناة ديالي تضغط على الجرس و abonner. وشكرا لكم، ومع الف الف سلامه. Let me take the lead. Know you wanna play.